يقول على بالكم بلي حنا les Algériens يقولوا علينا بلي حنا شعب مقلق. C'est vrai، حنا شعب مقلق. الجزائري كي ينوض الصباح ينوض الدير هكذا، تقول تاني نوضته. يقول لك بلي حنا شعب مقلق وشعب موسوس وشعب قرعاج. توسويس انا شفتها، توسويس شفت انا توسويس بزاف انا بلي les Algériens. كاين par exemple كاين عفسه اخرى، انه التليفون كيصوني لك numéro مش م enregistré، كيصوني لك numéro م enregistré راك تقرا شكون وتهز، بس كي عند مش م enregistré تتوسوس له، تولي تهز له هكذا. 05 53، هذا مش الربيع كي ما هزيتش اللي عيط تاع مرته. والله الجزائري كان يهضر مع مراه في التليفون مع راجل، c'est pas la même chose. كان يهضر مع راجل في التليفون كان باين بلي يهضر مع راجل. مانيش قول له ماركيني ماركيني بلي راني جيت بوانتيني، هاي ما تنساش. هذا من بعيد يبان بلي يهضر مع راجل، parce que يهضر مع مراه ça va. علاش الجماعة كلها تضحك دارتها؟ Non، هذه على بالكم هذه بلا ما تفيق مع روحك، زعما ماشي تقدر تكونترولي روحك، زعما ما تقدرش تهضر مع مراه هكذا، مستحيل. تلقى directement تلقات في الكوكاو. كيما عندي انا واحد صاحبي مسكين 5 سنين وهو خاطب، 5 سنين وهو خاطب لا زواج. قال له بويو بويو ما تجيبها لي، ما قال له والله يسهل، روح تخدم دير الدار تكري اختي. ما انا مسكين كنا قاعدين في قهوة هكذا، مجمعين في قهوة قاعدين مشيخين، هي تبيبيلو كي تبيبيلو نكونوا مشيخين bien normal. ايا هو يتبسم، قلت تشوف التليفون يتبسم، وانا فيق بلي عيطت له. كي عيط تعيط يكون معنا normal او شيخ، انا مقصرين نهضروا من politique ولا، هي تعيط له ويدخل في واحد l'atmosphère بلا ما يفيق، directement يولي يدير هاك. انا نشيخو منهم مقصرين. احنا قاعدين ها نشوفوا فيها هكذا. هاي ça va، رقدت البارح، رقدت بكري، الله راك تعيان شوية. ايه 10:30 كنت راقد. والقهوة حلوة. قلت لكم في راك مديه. قلت له انا اسمح لنا الشيخ، والله السيد عنده 5 سنين وهو خاطب، والله اما هذا نهار يزوج يدي لي la place، يدي لي الكراسة. كنت حط السيد الكراسة، حط الكرسي قلبه في بلاصتو وخرج يهضر معاها برا. شفتوا واحد الشجرة عراها، خلص الشجرة وراح راه عند البوليسي ولا يفوت في المرور. يا منصور غير في السيراني.